بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم أنتم وأقام الصلاة وآتى الزكاة والمؤمنون بعهده إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص بالقتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن أوفي له من أخيه شيئا فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربك ورحمة ومن يعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا للوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدل بعد ما سمع فإنما اسمه على الذي يبدلون إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله سميع عليم. يا أيها الذين إن الله سميع عليم. فمن بدل بعد ما سمع فإنما اسمه على الذين يبدلون إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقون فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم والآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل لتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البيت بأن تأتوا البيوت. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البيت بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوا حيث ثقفتم واخرجوا من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوا عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوا كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوا حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام
والحرمات قصاص من يعتد عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا فزتم من أربعة فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا فزتم من أربعة فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هداكم إن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا وضل سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تأجل في يومين ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون واذكروا الله في أيام معدودات فمن تأجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو رد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زادتكم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولا بئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا يأتي الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور فإنسان بني إسرائيل كما آتيناهم من حيث بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا يسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم فمن آمن ومنذرين فبعث الله كان الناس متواعد فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه للذين أوتوا من بعد ما جاءت البينات بغيا بينهم فأخذ الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه بالحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وأم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذي خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء والزلزال حتى يقول الرسول والذين آمنوا متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب والضراء والزلزال حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما أنفقوا ما تفعلوا من خير فإن الله به عليم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله
ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما يسألونك ماذا أحل لكم يسألون ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم الصيام كما كتب عليكم القتال وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم ليعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج من أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا من يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر وأولئك بأعمال في الدنيا والآخرة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فأولئك بأعمال في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فأولئك أعمال في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمهما أكبر من نفعهما في الدنيا والآخرة يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوا في إخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولعنتكم من غير مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين ولو أعجبكم لا يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون في الدنيا والآخرة يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوا بإخوانكم والله يعلم المفسد من المسلم ولو شاء الله لعنتك إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا تخيروا المشرك ولو أعجبكم لا يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون يسألونك بالميت قل وأذن فاعتزلوا النساء في الميت ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم وما شئتم قدموا لأنفسكم اتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الأرض الإيمان كأن تبروا وتتقوا وتسلموا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم غفور حليم إذا أردتم لكم فأتوا حرثكم وما شئتم قدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الأرض الإيمان كأن تبروا وتتقوا وتسلموا بين الناس والله سميع عليم قلوبكن غفور حليم الذين يؤلون من نسائهم تربصوا 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم ونظم الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ولا يحل لهن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن ونظم الطلاق وإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبولتهن أكبرتهن في ذلك إن أراد إصلاحا وللمحسنين بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافوا ألا يقيموا حدود الله فإن خفتم ألا يقيموا حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون إن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره إن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظن أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لكم إياكم
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكن بمعروف نسرهن بمعروف ولا تمسكن سرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذا طلقتم النساء واذكروا الله واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلون ينكحن وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلون ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يعظ من خالقكم بالله واليوم الآخر ذلك أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود بولده وعلى الوارث مثل ذلك إن أراد فصالا تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الذين تعملون بصير والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بصير بما تعملون واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وأشهرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما يمرن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير والله بما تعملون خبير والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما أخذتم به من خطبة النساء وكنتم في أنفسكم علم الله أنكم تذكرون من أولاد الأزواج نسيت من يدخلوا وهو المعروف ولا تعدلوا قدر من كتاب الكتاب وجل وعلم لا يعلم في أنفسكم وآخر وعلم أن غفور حليم ولا تكتموا ولكن لا تواعدوا نسيت إلا أن تقولوا وهو المعروف ولا تعدلوا قدر من كتاب والكتاب وجل وعلم أن لا يعلم ما في النفوس وعلم أن غفور حليم لا جناح عليكم إن تلقوا سبعا أن تمسوا تفريدوا لن نفريدا ومتعن الموسيقى وعلى المدركة من المعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا يعفو الذي بعده يقضى النكاح وأن أقربوا للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يقوموا للقانتين فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية للأزواج متاعا للقول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم مما قلنا في أنفسهن مما رضى الله عزيز حكيم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجهم وصية للأزواج متاعا إلى القول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن مما معروف الله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف
حقا على المتقين كذلك بينا لكم آياتي لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذي خرج من ديارهم ولكم هذا الموت فقال لهم نموت ثم أحياهم وقال لمن نموت ثم أحياهم ثم أحيا من الله رزق فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلم أن لسمين عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم كتب عليكم القتال ألا تقاتلون قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم الله وليهم بالظالمين ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا ما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال إلا قليلا منهم الله وليهم بالظالمين وقالوا لهم نبي إن الله قد بعث لك طالوت ملكا وقال النبي إن الله قد بعث لك طالوت ملكا قال من يكون الملك ولينا من أكتب ملكي من ولم يتسأل المال قال إن الله اصطفاه عليك وزاد بسطة في العلم والجسم عليك منكم إن شاء الله واحد وقال لهم النبي من آية ملكه آياتكم التابوت في سكينة من ربكم وبقية مما ترك على المصطفى وهذا تحت الملائكة سؤالها تحت الملائكة النبي ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين وقال النبي من آيات ملكه هي التابوت في سكينة وبقية مما ترك على المصطفى وهذا تحت الملائكة إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين فلما فضل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر من شرب منه وليس مني ومن لم يطعمه مني فتره غرفة بيده فشربوا منه قليلا منه فلما جاوزه الذين آمنوا وقالوا لا طاقة اليوم جاوزت بجنودي قال الذين ظنوا أنهم لا غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله ثابتين ولما بارزوا رجال وتم صابرين ولما بارز رجال وجنودي قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا للقوم الكافرين فهزمهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمهم مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعض من بعض الله ولولا دفع الله الناس بعض من بعض الله ولولا دفع الله الناس بعض من بعض الله وبعض من بعض الله فسادت الله ولكن لذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين فلما بسط طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر ومن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإن مني إلا من اغترف غرفة في يده فشرب منه إلا قليلا منه ولما جاوزه والذين آمنوا قال لا طاقة اليوم جالوت وجنودي قال الذين يظنون أنهم ملاق لك من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله صابرين ولما بارزوا لجالوت وجنودي قال ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا للقوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الملك والحكمة والله مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين وإذا طلقتم النساء وبلغن أجلهن فامسكن وأعرفن صبرن بمعروف ولا تمسكن سراء لتعتدوا وإذا طلقتم النساء وبلغن أجلهن فلا تعذلوهن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلك مثل آية وترى الله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد ثم الرضاعة وعلى المولود لا رزقهن كسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بوالدها ولا مولود بوالده وعلى الوارث مثل ذلك إن أراد بسالة تراض منهم وتشاء فلا جناح عليهما إن أردتم استبدال زوج مقام الزوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذوا بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذون كذا بعض إلى بعض وأخذتم ميثاقا غليظا
والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين لمن أراد يتم رضاعه وعلى المولد إلى رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلم نفس نفسها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد فصالا تراد منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولاد فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما عليكم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن بما تعملون بصير والذين يتوفون منكم يذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وأشهر فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما أردتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدون نسيت إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا قدرة حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن لا يعلم ما في أنفسكم واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما تمسن تفريضا فريضا ما تحرمون على الموسى قال وأحسن اتباع المتاع بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فمتعوهن على الموسى قدرا وعلى المقتدر قدر المتاع بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يكون الذي بيده قدرة النكاح وأن تفقربوا للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن لكم متاع والمسير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كذكر الله ما علمكم ما لم تكن تعلمون والذين يتوفون منكم يذرون أزواجا وصية الأزواج متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف الله عزيز حكيم فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف الله عزيز حكيم الذين يتوفون منكم يذرون أزواجا وصية للأزواج متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف الله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين بذلك بينا لكم آياته لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم مألوف حذر الموت فقال لهم الموت ثم أحياهم إن الله لا يطوف فضلنا إن الله فضلنا ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن لسم العليم من ذا الذي قتل قرضا حسنا فإذا يفعل وذاك كثيرا ولا يكبد ويفسد وإليه ترجعون فإذا يفعل وذاك كثيرا لا يكبد ويفسد وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم كتب عليكم قتال لا تقاتلوا قالوا ما لنا أن نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وبنانا فلما كتب عليهم قتال إلا قليل منهم والظالمين بظالمين وقال لهم نبي من الله قد بعث قتالك ملكا قال إن يكون الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت ساعة من مال قال إن الله اصطفى عليكم زاد بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء الله واسع عليم قال لهم نبي من الله قد بعث لك طالوت ملكا قال تعالوا ملك قال أن يكون له ملك ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت ساعة من مال قال إن الله اصطفى عليكم وزاد بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء الله واسع عليم وقال لهم نبي من آيات ملكه أن يأتكم التابوت في سكينة من ربكم أفبيتم ترك موسى ولا أنها وتحمل لكن بذلك لا يدركم كنتم مؤمنين ولما فسد طالوت بالجنود قال إن الله لم يمتلك منها فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإن مني إلا من اغترف غرفة بيده فشرب منه إلا قليل منه ثم جاء الذين آمنوا قال لا طاقة اليوم جاءت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو لك من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله الصابرين فلما بارزوا إلى جالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو لك من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين
ولما برزوا الرجال وجنود قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ولما برزوا الرجال وجنود قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وهزمهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتى الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض الله فسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات التي نتلو عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. ولما برزوا لجالوت وجنود قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وهزمهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتى الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. سل بني إسرائيل كما آتينا من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءت فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا يسخرون من الذين آمنوا الذين اتقوا فوقهم يوم القيامة ويرزقهم من شاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة وأرسلنا مبشرين ومبشرين ومنذرين وأنزل معهم من كتاب الله ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم بينات بغيا بينهم. فأذل الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من حق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسل والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وطعامه ويسألون ماذا أحل لكم قل أحل لكم الطيبات وطعام الذين أحل لك وطعام لهم والمحصنات من المؤمنات. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسل والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين الأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل ما دفعتم من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله من أكبر عند الله والفتنة أكبر من قتل ولا يزالون يقاتلون حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لكم قل أحل لكم طيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعام حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجور المحسنين غير مسافحين ولا متخذين أخدان. يسألونك عن الإيتام قل إصلاح خير أن تخالطوا بإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولا أمة مؤمنة خير مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير مشركة ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنما شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الأرض الإيمان كدبر واتقوا تصلحوا بين الناس والبذل
لا يؤاخذكم إلا بالله في إيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤمنون من نسائهم تربصوا أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. ونزم الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن من عدم الطلاق فإن الله سميع عليم. المطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق برزقهن بذلك إن أراد إصلاحا فلهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا إن خاف اليتيم حدود الله فإن خفتم الذين حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوا ومن يتعدى حدود الله فأولئك ظالمون. فإن طلقها فلا جناح فلا تحل له من بعد تطلق زوج غير فإن طلق فلا جناح عليهما أن يدفعا من سن يقيم حدود الله وتلك حدود الله لا يبين لكم يعلمون. وإذا طلقتم النساء وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا يمسكن بمعروف ولا تمسكن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تمسكن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من كتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف وسرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من كتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعتدوهن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد يتم الرضاعة وعلى المولد رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد بذلك تراد منهما وتشاور فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها. فإن أراد إصلاحا تراد منهما وتشاور فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم منكم إذا سلمتم عليكم بالمعروف واتقوا الله من الله وما تاب المصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما لم بالمعروف والله عزيز حكيم. والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما أخذتم به من خطبة النساء أو أكنتم في أنفسكم علم الله أنكم تذكرونهن ولكن لا تواعدون شيئا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا قدرة النكاح يأمرون في الكتاب أجل واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسن تفريضون فريضة متئن للمشركات الواحد المتخذ متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوا المتقين حقا على المحسنين. وإن طلقتم وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تابوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجعوا ركبانا فإذا منت فاذكروا لكم ما لم تكونوا تعلمون. الزواج وصية للزواج مضان إلى الحول غير خراج من خرج ولا جناح عليكم
نبيا والنبي المسلم بعد والله عزيز حكيم للمطلقات متى بالمعروف حقا على المتقين الذي لعل فداك لم ترى الذي فرجه والذي يتوفون منكم ويذرون أزواجا كان على المتقين كذلك وإن الله لكم آية لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذي خرج من ديارهم معلوم حذر الموت فقال لهم لا موت ثم أحيا من هذا الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون من ذا الذي كرسل قدر حسن من ذا الذي كرسل قدر حسن فإلا يكون ولا يبتدير والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا ولم كتب عليهم قتال إلا قليلا منهم الله عليم بالظالمين وقال لهم نبي إن الله قد بعث لك طالوت ملكا قال إنه يكون الملك علينا ونحن أحق بالملك منهم ولم يؤت سألا من ماله قال إن الله اصطفاه عليكم وزاد بسطا في العلم والجسم لا يؤتي الملك من يشاء الله عليهم وقال لهم نبي إن الله قد بعث لك طالوت ملكا قال إن يكون الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من ماله قال إن الله اصطفاه عليكم وزاد بسطا في العلم والجسم من يشاء الله عليهم وقال لهم نبي وقال النبي إن ملكه أن يأتيكم التابوت في سكينة من ربكم وبقية ما ترك على سؤال هارون لكم لكن بذلك لا يدركون فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعم فإن مني الأمان وترك غرفة بيده وشربوا منه إلا قليلا منه فلما جاوز والذين معه قالوا لا تأكل اليوم جاوز وجنوده قال الذين يظنون أن ملاق الله وجنوده قال فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم ومن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإن مني إلا من غدر فغرفة بيده فشرب منه إلا قليلا منه فلما جاءت الذين آمنوا قالوا لا طاقة لنا اليوم جاءت وجنود قال الذين يظنون أن ملاق الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله الصابرين ولما بعث الرجال وجنود قال ربنا فريق عليهم صبرا وثبت قدامنا القوم الكافرين وعزموا بإذن الله قتل داود جالوتا وآتينا الملك والحكمة والعلم مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم بعض لفضلت الله ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين بالحق وإنك لمن المرسلين الحق وإنك لمن المرسلين ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ومن الكتاب والنبي وآدم على خبيث في القربى واليتامى والمساكين والسبيل والسائلين في الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والمؤمنون بها إذا والصابرين بالبأساء والضراء والحين بأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى ومن أوفي من أخيه شيئا فاتباع بالمعروف وأداء بالإحسان ذلك تخفيف من ربك ورحمة ومن يتدى بعد ذلك فلا عذاب أليم ولكم القصاص يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك الوصية للوالدين يقرأ بالمعروف حقا للمتقين فمن بدل بعد ما سمع فإنما اسمه الذين يبدلون إن الله سميع عليم من خاف من موسى جنبا أو إثما فأصلح بينه ولا إثم عليه إن الله غفور رحيم
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقون فدية طعام مسكين ومن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان من شهد منكم الشهر فليصوم من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان وليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم تختارون أنفسكم وتاب عليكم وعفوا عنكم ولا تباشرون